مش هيتنسى يا دكتور. هو يعني احنا الناس بتقول بكره. قريت عنه لقيت في صندوق هنا منشور عنه، مكتوب عنه منشور اللي هو مختفي. خلصت امتحانات وكنت نازل عند بيت عمي، فلقيت أهل يونس ظابط وشوية مجرمين ما أعرفهمش، لسه بلف في وشه طالع على البوابة عشان أطلع السلم، لقيت واحد مسكني من اليمين واحد مسكني من اليمين. خدوني في إيه؟ قالوا لي تعالى معانا تيجي المركز وتيجي على طول. قلت له طب أعرف حد من أهلي؟ قالوا لي لا ده أنت هترجع على طول. فرحت فضلت واقف ساعة ما دخلت، قال لي طب تعرف عن موضوع الكوف؟ قلت له ما اعرفش حاجه. غموني وفضلت متكلبش ومكلبشوني خلف، فضلت متكلبش حوالي 7-8 ساعات. فضلوا لحد مدة 4 أيام محدش يعرف عنها أي حاجة. فأول سؤال سألوه له راجل لما دخل المركز، أنت يا ابني ليك ضغط؟ لك رتبة في المركز؟ لك رتبة في الداخلية؟ لا. كبتني في وشي. قال لي طب الصورة بتاعتك اللي وديها، قلت له ما في الصورة. قال له الصورة بتاعتك اهي وعلى الدم اهي. فضلت أعيط، قلت له ما عملتش حاجة، ما عرفش عنه حاجة. خدوا والدته وقالوا له رامي والدتك اهي، وروها له من بعد لبعد كده، وقالوا له هنغتصبها قدام وهناخد والدك هنعتقله، مش انتوا مش هتشوفوه بعد كده. قال لهم اعملوا اللي اكتبوا اللي انتوا عايزين تعملوه انا همضي عليه. ورجعت تاني قلت لا مش انا برضه. في مركز تبين. في مركز تبين هنا. وهو بيقول حشيني يا ماما. انت سمعتي صوت؟ انا سمعت صوت، انا عارفه ان ابني. انا عرفت. انا حاسه ان هو ابني، صوت رامي حشيني يا ماما. صوت ابني وانا عارفاه. انا كنت قاعده قصاد الباب، مفيش بيني وبينه اكتر من متر ونص متر. فبعدين كل ما يفتح الباب اشوفهم بيعملوا فيه ايه. والباب كان مفتوح وكانوا معلقين كده اهو. يعني كنت بتكلبش خلفي ومتعلق كده على الظهر كده، ايديه مرمومه لورا كده. اتفاجئت لقيت رامي بيعيط ويصرخ والصوت يعلى. فلقيت الظابط بيقول له انت ما قلتش كده برضاك؟ انا عارف ازاي خليك تتكلم وتقول غصب عنك. فتح الباب وراح نادي على واحد، فبعدين قال له ايه روح انزل هات جهاز الكهرباء من البوكس. بعدها لقيتهم بينادي على 5، دخلوا قعدوا يضربوا في رامي. انا شفت كل ما يفتح الباب فلقيت رامي صوته بيعلى ويصرخ وكده، وانا ما عملتش حاجه، انا ماليش دعوه انا ما عملتش حاجه. كهربونا بضفر طلع. قلت لهم اقول اللي انتوا عايزينه واللي انتوا عايزينه همضي عليه، اكتبوا اللي انتوا عايزينه وانا همضي عليه. قام واحد فيهم رد وقال لي انت كده بدات تفهم. ده الظابط انا فاكره شكله وفاكره صوته. هو انا فاكره اسمه، حتى اسمه احمد سليم. جئت الصبح في اليوم الرابع رايح المركز، واحد بيقول لي انت هنا وابنك في النيابه. قلت له ازاي اعمل ابني في النيابه؟ قال لي ابنك في النيابه. رحنا على النيابه لقينا كل شيء خلصان في النيابه. ولما فتحوا الاوضه بالنادى عليه دي اللي خلانا نعرف ان هو مبرشمين الولد. عشان ما يعرفش ان الولد مبرشم، لما اجوا ينزلوه من النيابه خدنا انا ووالدته قاعد يجاريني في الكلام. تعال ابو رامي انا عايزك وبتاع، قلت له مش همشي انا هشوف ابني. ويقول لابو رامي حوشها بس حوش مامته عشان ما تشوفوش وهو بالمنظر دي. مش انا بقول لحضرتك انا شفت ابني صغير كده يا دكتور مصطفى وهو نازل من النيابه، شفته صغير كده اهو، ده مش ابني. ما هو كل شويه البرشام هيفوق من البرشام اللي هو واخده، يجيبوا له شاي وهو ما بيشربش الشاي اساسا. هو قال لي انت عملت، هو السؤال اللي ساله قال لي انت عملت؟ قلت له اه. قال لي حد ضغط عليك؟ بصيت له الظابط وقمت وش له، قال له لا. فقال لي انت هتقول الكلام دوت عشان يسلموك لابوك او ممكن تاخد سنه مع الايقاف. قلت له ماشي. كان بيكلمش مني مقبل ويقول لي اعمل كذا وسوي كذا وكان النيابه. قلت لهم ضربوني وعذبوني كانوا واخدين والدتي. قال لي في شهود على كده؟ قلت له اه في شهود. لا اتهام من جهه الولد ومستندات المدرسه، لغى التقارير الطبيه، التقارير الطبيه ده لغاها. على انه اساس بتدوله 15 سنه. وانا كنت خدتهم كمان كانت هتبقى في 2023. انا كنت اطلع عندي 30 سنه. رحت وزاره الداخليه
نفسي. قالوا له اكتب شكوتك وسيبها وامشي. كنت بقدم شكوى اني بستغاث من ضباط الداخليه هنا ان خدوا ابني من غير وجه حاجه. محدش عبرني. لما راح اعمل شكوى في الوزاره، ما الشكوى بترد على دكتور مصطفى على المديريه، والمديريه بترد على مؤاخذه على المركز هنا، واللي عامل العمل من ما هو المركز اللي عامل العمل. لو حد حصل له حاجه زي كده انا بقول له ما تخافش من اي مخلوق. عندك الصحافه وعندك مراكز حقوق الانسان عدد منتشره في جميع الجمهوريه، تتوجه اليها وتدور على حقك فين. طالما ابنك مظلوم دور او انت مظلوم دور على حقك، ما تسكتش. استاذ تامر المهدي كان بيكتب ضدنا. قلت له يا استاذ تامر انت تعرفني؟ قال لي لا. قلت له تعرف رامي اللي انت بتكتب عنه؟ قال لي لا. قال لي بكتب من محاضر الشرطه. قلت له محاضر الشرطه ده ظلمه. قال له ايه المستندات اللي معاك؟ قلت له معايا المستندات كلها. فخد الاوراق منه الاستاذ تامر واتحرى عنها لقاها مظبوطه. بعدها باسبوع لقيت الاستاذ تامر بيكتب لنا انا عايز حد يقف جنبي لاظهار الحق بس. هيسكت ليه؟ هيسيب ابنه يضيع او يسيب نفسه يضيع؟ لا ما يضيعش. انا لو سكت كان ابني ضاع. انا هشتكي له. انا هشتكي فريق البحث ده كله. انا مش عايز تعويض، عمر التعويض ما هيعوضنا على البهدله اللي اتبهدلتها. اللي انا عايزه ان فريق البحث كله يقعد في السجن زي ما ابني قاعد في السجن. ابني قاعد في السجن 21 شهر، اتحطوا في السجن 21 شهر وتعاملوا معامله السجناء. بلاغات التعذيب اللي انا قدمتها وبلاغات التعذيب اللي مركز النجم قدمها واتحطت من واقع القضيه، كل ده نفعني. حتى بعد ما اتحفظت امال ايه؟ عرفت القاضي امال ايه؟ ان في تعذيب اتحط على رامي، وعلى اساس التعذيب رامي اعترف. انا هعترف على حاجه ما عملتهاش ازاي؟ يوم البراءة ما صدقش رامي. قلت له براءة، قال لي براءة. قلت ما كانش مصدق الاخر. يقول لي براءة، قلت له براءة يا استاذ محمد. كنتش مصدق ان انا اطلع من هنا واشوف الدنيا تاني. مش عايز حد يشوف الزوم يقول لي شوف ده يشوف